ولا يشرب بيه واحد وراك. ولك شلون تكسر الفنجان وهو مو شيخ؟ خويا جواد، اجيت بوقتك. قول خويا، ايش عندك؟ عيني، محمد جاي وازيني ومخلي عينه على الشيوخيه وجاي يلعب من وراي. عيني، هو يوصل لك، وثاني شيء اليوم عندنا اجتماع ويا الامير ونوصل له الفكرة ونشوف ايش يقول. خويا، اذا هيجي اتوكل بالله. يا الله. مساكم الله بالخير. مساكم الله بالخير والعافيه. محفوظ، انا جايك بقضيه اللي جاي يصير بين محمد والشعراوي، تدري عليها ما تدري؟ لا اخويا، ما ادري، انا اسمع منك. محمد جاي زاحم الشعراوي على الشيخه، وانت تدري الشعراوي شيخه ابن عن جد، انت شو الشور علينا؟ خويا سهله، هسه ايش اريد منك؟ تروح تجيب لي الشعراوي وين راح ادزن على محمد. صار محفوظ. علاوي. نعم اميرنا. روح صيح لي محمد وتعال. امرك اميرنا.